المغرب لن يكون مصدر شر أو سوء. رسالة ليست هي الأولى من ملك المغرب إلى الجزائر لأجل التودد لإعادة العلاقات إلى طبيعتها، بتفسير مقدم للأهمية التي يوليها نظام المخزن لروابط العلاقة الجزائرية المغربية. هو موضوع ليس بجديد، وإنما قديم متجدد يطرح في كل المناسبات، لكن الأمر الأهم في كل ذلك أن الجزائر أعتقد كانت في مرحلة سابقة على لسان وزير الخارجية تحدث، وحتى على الجمهورية في عدة لقاءاته الإعلامية تحدث على أنه لابد من توفير الشروط والبيئة المناسبة والمناخ المناسب لإعادة إحياء العلاقات المغربية الجزائرية. ما بين القول والفعل دلائل للاختلاف الكلي، ففي الوقت الذي يهرول فيه المغرب إلى تقوية علاقاته مع الكيان الصهيوني ناهيك عن التآمر على الجزائر والسباق نحو اقتناء أحدث الأسلحة وتكنولوجيات الحرب والجوسسة، تأتي هذه الرسائل في سياق الفراغ الذي سبق وجاء تأكيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون أن العلاقات مع الجار الغربي وصلت إلى نقطة لا عودة. المخزن اليوم يقوم بعمليات استفزازية خاصة متعلقة بالجانب العسكري ومن جانب اتفاقيات تبرع مع الكيان المخزني، وهي تصبح تشكل تهديدا للأمن الجزائري. وبالتالي كيف يعقل أن الجزائر تريد أن تعود علاقاتها مع المملكة المغربية ولا تزال شروط التوافق وشروط العلاقات الصداقة والجوار غير قائمة؟ بالتالي أعتقد كل السلوكيات والأفعال التي يقوم بها النظام المخزني لا توحي بأنه حقيقة يريد تطبيع علاقاته مع الجزائر. في ظل هذه التحرشات المغربية يبقى كلام ملك المغرب مجرد إنشاء موجه للاستهلاك المحلي أمام الضغط الشعبي الذي يعيشه نظام المخزن.